هكذا ببساطة يردد الجميع فسيفساء أو موزاييك على كل لوحة مرصوفة من كسرات صغيرة لا رابط بينها ولا انتظام. خلف إبداعها ما هو أصعب: تركيز ودقة وصبر لا يلين. يحول زكريا أصداف البحر إلى مجسمات جميلة، والجميل أيضاً أن لقبه صدفجي. يستورد الأصداف من عمان وأستراليا واليابان، يضع ملامح التصميم بدءاً بالنجارة والتطعيم بالخشب. هي مش مرحلة واحدة، فيها كذا مرحلة. يعني احنا حضرتك بيجي عندنا الحاجة خشب، واخد بالك انت، بنحدد لها الأشكال اللي احنا عايزينها وبنحلقها عليها، وبعد كده بنرسم الرسم اللي احنا عايزين نعمله، والحاجات دي كلها في الدماغ هنا. مفيش اللي مثلا احنا بنبص على حاجة ولا لا، دي كل رسمة وليها زوايا وليها حاجات وليها مقاسات احنا بنعملها، والاسطوات اللي قاعدة دي بيتنفذ ورا مننا على طول. طاولات، صناديق، مصباح، شطرنج، لعبة الطاولة، وكل ما التصق بالحرفة من تاريخ مصري قديم. أي شكل هندسي احنا بننفذه هنا. الصعب فيها إن هي يدوية، ما فيهاش أي مكان ينفع يعملها، لا هي يدوية. حضرتك بص للراجل اللي وراك دوت، كل مربوعة صغيرة كده فيها 36 حتة بيحطهم، فهي صنعة مشقة يعني وصبر. عوائق الحرفة كثيرة، من ارتفاع أسعار الخامات إلى تراجع حركة السياحة. ده بيتحمل على الصنفرة كده بالإيد كده، واخد بال حضرتك، عشان يبقى أبيض زي هنا. تخيل كمية التراب اللي تطلع من واحد بس على البني آدم اللي بيعملها. مطالبنا إن الدولة تبص للشغلانة دي وتبص للصنايع اللي فيها. عشاق الموزاييك اليوم يخشون على الحرفة من الاندثار، والقطع الفنية تلمع رغم كل شيء.